اليوم نوجه رسالة لخويا حكيم زياش في الماتش ديال كندا اللي جاتك شي coup franc من جهتك. حاول انك الا ضربتي ال coup franc ما تفتحش رجلك بزاف وما تضربهاش من الفوق حيت غادا تمشي لتحت. حاول انك تضربها من الوسط وتكادريها كما وريت لخويا الصابري ضد الماتش ديال بلجيكا، راه ماركا الحمد لله والسابع. Moeten we eerst even weten waarom de slag gelachen wordt. Lachen, jij. Sorry. بحال هذيك الطريقة بغيتك دير اخويا حكيم زياش. وكما كتعرفوا انا واحد اللاعب اللي كن نبغي ان المنتخب يربح، وكنشرح للدراري تبارك الله راهم كيستافدوا اليمين واليسار بحال هكا الطريقة. كنحاول انني نكادريها غير بشوية وكنضربها بواحد القوة ونحطها في التسعين بحال هكا اخويا. وتحياتي لك خويا حكيم زياش. ها الكره خرجت باش تعرفوا القوة ديال اليسار.